السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي الكرام، سعيدة بلقائكم في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله. تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في أحسن الظروف بإذن الله. اليوم كيف ما تشوفوا هذه الطريق ديال السبيت ديال تيط من الليل كيف ما تشوفوا. دابا حنا غادي نصوروا واحد الشقة اللي تبارك الله شقة جميلة ما شاء الله في هذه المنطقة هذه بالضبط، تتواجد في حي العلياء. دابا غادي حنا في الطريق تنعطيكم فقط إطلالة على هذا الشارع هذا الرئيسي ديال السبيت. هنايا كاين la poste ديال البوليس. المهم هنا تنطلعوا مع هاد الزنقة هادي، تندوزو مع هاد الشارع عفوا، وتنطلعوا مع واحد الشارع حتى هو اللي غتشوفوا معايا. تما كاينه تمشيو نيشان تنوصلوا لحي العلياء. حي العلياء اللي تتواجدوا فيه شقق اللي ممتازة وباثمنه جد مناسبة وب la finition اللي غزاله ما شاء الله. صراحة يعني كاينين شقق في المتناول وفي الاستطاعة، وحتى السبيت يعني فيه السكن اللي تبارك الله فيه اصلاحات اللي راقية، وكذلك اثمنه راها مناسبة رغم ان كاين شوية الثمن، ولكن كاين اثمنه مناسبة على حسب المساحة وعلى حسب الموقع. كما تتشوفوا معايا دابا طالعين مع هاد الشارع هذا. هنايا تنمشيو تلقاو الشقة ديالنا اللي غادي ان شاء الله نقدموا لها العرض. الشقة فيها 111 متر مربع، فيها 3 د البيوت، 2 واجهات، فيها صالون كبير وفيها كذلك حمام ومطبخ، وكلها بالبالكوات. يبقاو معايا باش تشوفوا معايا ادق التفاصيل على هاد الشقة هادي. دابا تنمشيو تلقاو هنا كاين في الباب ديال العمارة كاين واحد l'ascenseur، ها هو l'ascenseur يعني تبارك الله اخر ما كاين في السانسورات اللي كاينين في هاد المنطقة هادي بالضبط. وكاين كذلك مجلجين كلها الدخلة ديال العمارة كاملة ب la faïence. الناس اللي اول مرة تشوفوا القناة ديالي مرحبا بكم، ما عليكم الا تشتركوا في القناة باش يبقى يوصلكم كل ما هو جديد. راه هي قناة خاصة بالاشهار ديال العقار. الناس كذلك اللي باغيين يحطوا هكذا العقار ديالهم في الاشهار مرحبا بكم، ما عليكم الا تواصلوا بنا على الرقم ديال الواتساب تتلقاو دائما تحت الفيديو. دابا تنكون وصلنا للشقه ديالنا كيف ما تشوفوها. الشقة المساحة ديالها راه 111 متر مربع، فيها 3 ديال الغرف وفيها صالون وفيها séjour وحمام ومطبخ. كيف ما شفتوها تبارك الله القبص اللي فيها هانتوما تاخذوا فكرة. فيها 4 البالكوات. هاد الغرفة خارج منها هي كذلك بالكون. هانتوما كيف ما تتشوفوا على شاشة الفيديو. الصباغه كلها بالخيال. هنا كاين séjour كبير en face مع الصالون. هانتوما الشقة جات مربعه، الفصاله ديالها راها مربعه، والقبص كله فيها تبارك الله رومي. البيبان la même qualité اللي كاينه ديال العود بالنسبة للبيبان، وكذلك حتى البلاكارات. هاد الغرفة هي كذلك فيها بالكون كيف ما شفتوا، فيها الباب ديال الالومنيوم coulisse. الغرف كلهم بالبالكوات ونفس الصباغه نفس اللون، يعني الصباغه بال blanc cassé. الشقة تتواجد ب quatrième étage. Les rideaux كلهم électriques، يعني ماشي تطلعوا électrique. كيف ما شفتوا بلاصة التلفازه déjà encastrée. هذا المطبخ مساحة ديالو راها كبيرة ما شاء الله كيف ما شفتوا، مطبخ مجهز بالبلاكارات تا هو، وكذلك بالبالكون كيف ما شفتوه تا هو مجلج. المساحة ديالو راها ممتازة. الناس اللي مهتمين بشراء هذه الشقة مرحبا بكم، ما عليكم الا تخليو لنا تعليق في les commentaires ونجاوبكم ان شاء الله. الا كنتم مهتمين مرحبا. دائما تنأكد لكم الناس اللي تيتواصلوا بينا مكالمات عادية الله يعطيكم صحيحتكم، حاولوا تتواصلوا معنا بالواتساب او في التعاليق. يعني parfois راه حنا ما تنقدوش نجاوبوا على جميع المكالمات. لان ما يمكنش راه تيكون عندنا، ما يمكنش يكون الوقت كله عندك libre باش انك تجاوب الناس على المكالمات. حاولوا هكا تبداو تخليو لنا اوديوات على الواتساب او هكذا في التعاليق ونجاوبكم ان شاء الله. مرحبا. هذا الحمام كيف ما شفتوه، الحمام المساحة ديالو راها ممتازة ما شاء الله. الاخوان الله يحفظكم، دائما تنأكد لكم تواصلوا معنا، خليوا لنا اوديوات فقط في الواتساب وغنجاوبكم على اي سؤال. مرحبا، ولكن في الواتساب او في التعاليق. هنايا كاين كذلك حمام اخر، يعني فيها جوج حمامات. الشقة راها كبيرة ما شاء الله، صراحة شقه اللي ممتازة، خارجين منها فقط البالكوات، ما فيهاش la cour، فيها بالكوات. اما المساحة ديالها راه كلها فيها 111 متر مربع، راها باينة فيها بحكم ان الغرف كلهم كبار. وكيف ما شفتوا الجليج اللي كاين في الارضية راه جليج رخامي فيه واحد la brillant. المهم هكذا تكونوا خديتوا فكرة على الشقة ديالنا ديال اليوم اللي تتواجد بالسبيت، حي العلياء، الدار البيضاء. الناس اللي باغيين يحطوا هكذا الاشهارات ديالهم في القناة ديالنا، مرحبا بكم، ما عليكم الا تواصلوا بنا على الرقم ديال الواتساب، خليوا لنا audio ونجاوبكم ان شاء الله. يا اما نصوروا لكم الشقق ديالكم، يا اما تصوروها لنا نتوما كذلك. المهم يكون تصوير ممتاز بالعرض. المهم هذه غرفة هي كذلك كيف ما شفتوها، غرفة ممتازة، المساحة ديالها ومصلوحه مزيان، حتى هي فيها بالكون كيف ما شفتوه، ها هو تيطل على يعني على الدرب من الداخل ديال حي العلياء. المهم هذه هي الشقة ديالنا ديال اليوم. دابا غادي ننتقلوا نمشيو نشوفوا الصالون حتى هو كذلك، اللي المساحة ديالو ممتازة ومفتوح على ال séjour ديال الشقة. هذا هو الصالون كيف ما شفتوا، المساحة ديالو راه ممتازة، الشقة راه مشمشه، فيها جوج واجهات كيما شفتوا. القبصه هو اللي دايرين لهاد style هذا، يعني تقريبا هاد المنطقة هذه فيها تقريبا نفس الاصلاحات، نفس la finition، كلها ممتازة. دخل اسكن، ما تعاود حتى شي حاجة. وكاين فيهم كذلك يعني الاثمنه جد مناسبة. بالنسبة لهاد الشقة مواليها تيقولوا 75 مليون وقابله للنقاش. هكذا الاخوان ديولي تنكون وصلنا لنهاية الفيديو، ولكن قبل ما نغادركم دائما تنأكد عليكم ديروا j'aime الفيديو، ديروا كذلك اشتراك للقناة باش هكذا تزيد تكبر بكم يوم على يوم. وشكرا لكم على الدعم وعلى المساندة وعلى التعاليق الايجابية، ولكم جزيل الشكر. المهم تنخليكم تشوفوا الشقة كاملة ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى فيديو اخر ان شاء الله، استودعكم في حفظ الرحمن.